سوسن يموت. يسعد مساكم ويسعد مسا بيروت الحلوة وبوجود الكل، وجود محبينا، لأنه نحن شعارنا بيروت مش رح بتموت. فبنتمنى انه الكل يشارك بهالنهار او بهالشهر الفضيل لحتى يدعم ويعمل عمل خير، وكلنا نشتغل من قلبنا وكلنا نصب الخير لبيروت، لانه بيروت بتستاهل الحب وكل الخير. بيروت، بيروت هي الحب، بيروت هي الحياة، بيروت بيلبق لها الفرح وبيلبق لها تعيش وبيلبق لها العيد، والمدينة الرمضانية ببيروت، بيروت العيد بتجنن، وإن شاء الله على طول بيروت بتكون معيدة. أنس محمد علي يموت قريتي. نتشكر كل مين ساهم بهاللفتة الحلوة برمضان، إنه فعلا شيء حلو كتير، ذكرنا أيام رفيق الحريري وسعد الحريري لما كانوا. فكل عام وأنتم ألف خير يا رب.